السلام عليكم. من منا لم يبحث في يوم من الأيام عن تاريخ بلاده ومدينته؟ تاريخ مدينتنا عريق جدا. من أبرز معالمها الحضارية منارة الحدباء. في أي سنة بنيت؟ ومن الذي بناها؟ ولماذا تكون مائلة؟ ومتى تمت إعادة أعمارها؟ كل هذه الأسئلة سنتعرف عليها في هذا الفيديو. بني الجامع الكبير، الجامع النوري، ومنارته في عهد الملك نور الدين الزنكي. وكان هذا الملك مهتما بالهندسة المعمارية. بنيت هذه المنارة في القرن السادس الهجري، أي أن عمر هذه المنارة يناهز 9 قرون. في عام 1172 ميلادية، 568 هجرية، وهي مأذنة لجامع النوري الكبير. تبلغ مساحة هذا الجامع 5850 متر مكعب، ويبلغ ارتفاع تلك المأذنة 55 متر. بنيت باستخدام الجص والحلان والرخام المهندم والحجارة، وكان مهندسها المعماري إبراهيم الموصلي. تمت إعادة أعمار الجامع والمأذنة آخرها في عام 1944 ميلادية، 1363 هجرية. تعد منارة الحدباء أعلى منارة في العراق، والراجح أن سبب انحنائها نحو الشرق هو الريح السائدة الغربية، وتغيرات درجات الحرارة، والتفاوت في أسس البناء. تفسير آخر يقول إن إبراهيم الموصلي تعمد هذا الميلان لكي يقلل من الخسائر في حال سقوطها، لأن غرب المنارة كان وما يزال هنالك بيوت كثيرة، ولكن إذا سقطت نحو الشرق ستقع على صحن الجامع وتقلل من الخسائر. وهذا كان كل شيء عن قصة المنارة. لا تنسون أن تضغطوا على الإعجاب وتعليق جميل وتوجيه الفيديو في كل مكان. نراكم لاحقا، إلى اللقاء.